الذين هم قانتون رضي الله الذين هم صادقون رضي الله الذين هم تائبون رضي الله عابدون رضي الله حامدون رضي الله سائحون رضي الله راكعون رضي الله ساجدون رضي الله حافظون رضي الله مسلمون رضي الله متقون رضي الله مخلصون رضي الله قانتون رضي الله صابرون رضي الله صادقون رضي الله راكعون رضي الله ساجدون رضي الله آمرون رضي الله حافظون رضي الله عابدون قانتون متقون مخلصون مؤمنون موحدون قانتون راكعون عابدون سائحون ساجدون حافظون تائبون ذاكرون قانتون تائبون عابدون قارئون حافظون آمرون بالمعروف ناهون عن المنكر رضي الله تعالى عنهم أجمعين